على الخير معين. بعد راسي. على الوظيفة الجديده. خير يصيبك بعد روحي. اقول لك. يا حبيبي. انا جايك واريدك تبري لي الذمه. ليش، خير؟ راح تموت سجاد شنو؟ لا، اريد اروح احج بيت الله. يا الله، حج مقبول مقدما، بس شو مسوي؟ تذكر مرة من انباقت سيارتك؟ هي اتذكر، الله لا يوفق الباقي. انا اللي بقتها. ابو خضير. حبيبي سجودي. هم زين لقيتك، عمي دايخ عليك، صار سنة و7 ايام ادور عليك. ايش عينك؟ عمي عيفك من عيني، جايك واريدك تبري لي الذمه. ابري لك الذمه، بس على شنو؟ مو اريد احيج. انا بالحجي. تذكر مرة من احترقت مزرعتكم؟ اي، بوقتها صار ضم حياتي، الله لا يوفقه. انا اللي حرقتها، شمرت.